الله يبارك في عمرك وصحتك. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله. ربنا ما شاء الله. جميل جدا.